وصلت لمرحلة يا اخوان والله اني وبكل بساطة محيت كثير اشياء عن ال social media من كل صفحاتي، اشياء ما بتشبهني، اشياء ما بتشبه انا من وين جاي، اشياء ممكن مشيت وراها عشان الترند، متاخر بعرف، بس وصلت الحمد لله. فترة حضرت فيديو لعز عدنان على الانستغرام بحكي لك عن فواتير يوم القيامة لكل إنسان مختلفة، بربنا شو بعطيك رح يحاسبك. فاكتشفت إنه فواتيرنا مش واحدة يا إخوان، وشو بدنا نعمر بهاي الأرض. اكتشفت إني أنا نسيت الرسالة. افرجيكم النسخة الأجمل الأحلى من ضياء.